بسم الله الرحمن الرحيم. ألف لام ميم را. تلك آيات الكتاب والذي أنزل إليك من ربك الحق ولكن أكثر الناس لا يؤمنون. الله الذي رفع السماوات بغير عمد ترونها وسخر الشمس والقمر كل يدبر الأمر ويفصل الآيات لعلكم بلقاء ربكم توقنون. وهو الذي مد الأرض وجعل فيها رواسي وأنهارا ومن كل
وفي الأرض قطع متجاورات وجنات من أعناب وزرع ونخيل ويفضل بعضها على بعض في الأكل أولئك الذين كفروا بربهم
وأولئك أصحاب النار. هم فيها خالدون. ويستعجلونك بالسيئة قبل الحسنة وقد خلت من قبلهم المثلات. وإن ربك لذو مغفرة للناس على ظلمهم وإن ربك لذو مغفرة للناس على ظلمهم وإن ربك لشديد العقاب. ويقول الذين كفروا لولا أنزل عليه آية من ربك ولكل قوم هاد. الله يعلم الله يعلم ما تحمل كل أنثى وما تغيض الأرحام وما تزداد
سواء منكم من أسرع القول ومن جهر به ومن هو مستخف بالليل وسارب بالنهار معقبات من بين يديه ومن خلفه له معقبات يحفظونه من أمر الله وإذا أراد الله بقوم سوءا فلا مرد له وإذا أراد الله بقوم سوءا فلا مرد
فلا مرد له وما لهم من دونه من واد. والذي يريكم البرق خوفا وطمعا وينشئ السحاب الثقال ويسبح الرعد بحمده والملائكة من خيفته ويرسل الصاعق فيصيب بها من يشاء وهم يجادلون في الله وهو شديد المحال. له دعوة الحق والذين يدعون من دونه لا يستجيبون لهم بشيء إلا كباسط كفيه إلى الماء ليبلغ فاه إلى الماء ليبلغ فاه وما هو ببالغ. وما دعاء الكافرين إلا في ضلال. له دعوة الحق له دعوة
الذين